سلام كورات بيتساو كمين يقوم دحان ديكم لما عندي كريكم زر الله دمو جيميلنا ويقعاو ناي جوجل اكاونتنا موليو إنا ولا امبيتي لنا لخونا نكر كنصعن ويكع خنوقعين نفت إيميلنا كيح ملكت انترينا مو كمي غيرنا أعرينا خمزي خوان الناس خال زبل بدن بغيره كريكم يا نسكاتكم ون كسكام مجرشا رأيهم خمزي انتيلكم كتعري وتصفى يكبر نزي كانال زي حدش تزغنكم دمو لايك سبسكرايب شير ناغوركم مبرتاعكم أي فلينا حزي ناوكبلكم مجمريا بكرون كنا أدخلنا ون أكاونتنا أنا إيميلنا كنرخون خلينا بجيميلون كنرخون خلينا بإيميلاتنا ون كنرخون خلينا مالتيو حزا أنا بجوجل كاتيا كاو أبزال على إني بروفايل إني أنا سلل جور خلي إسقاطن جن يسأل ملكتكم أزكم يلقوا ونحر لي جور خملو أخنا كيا كاو مانج أكاونت للكنا كتلقوا كم زي ولا أي مسألة لي مهنياتو إيميلكم اللي يقاوزين عقب كتصور أيك على نيزل نزلا هم يكير يزعر يزول ما جمريا أبليستر كيدنا عند أبليكيشن وردينا وجوجل وان تول أبليكيشن وردينا مالتيو جوجل واني ننصحف جوجل وان دول ننقى كاو تحت مزياتنا اني حدا ملكت لله ينستاين نبلا نوردا مالتيو دو توردلنا يا كاو ريداتنا نيا اوبن إنا نأتي كاو لمن يو إيميل خدالي خيولان لله أوزا نجرر ملكتني أوغيا تو زي ملأ اللي ملك عريز دالخو ينك كاو كونتينيو يولا كاتين إيمالتيو جيت ستارت للخنقية كاور ايوه إذا قايح ملكتي ونيو يو ستورج فول 15 جيجا بايت اوف 15 جيجا بايت ليميتد يولن لا مخنياتو ليميتيو درت اللونا ايميل جيجا بايت لهبنا 15 ايو مالتيو نساتن اندحر تطعيمنا ين كويننا جن ناي وعلكم اكسترا جور بقرشكم ويكعا اتزلكم زصعنكم و فوتو ديو فيديو ديو ويكعا ايميل اكاونت بزح ديو دمسسو وي مستلاخكم بنا ايميل تكست ديو دمسسو وي لن الله خزين ناوزيات يرأيوا اتي زبزح حيزلو فوتونا فيديو 13 جيجا بايت حيزنيو تسترف دمو كلتا جيجا بايت مالتيو خزي هاموس لازخوانا فيديو فوتوني يناي قدن كدمسس ني بوتا نخبن مالتيو حزي دمسس لخو رايتنا قوركو كاو كنت تزاقلكم دمسيسكم رايت غيرهم أوزال علني أنا دلت ملكتني السان نخا مالتيو كاو موفتو بين لولن يون نخا رايت غيرنا مالتيو حزي رأيوه كاو نوتنا لولن ننخينا نملسينا دقيم كاوزي نوزينا زاخل الناس زدمسسنا مالتيو أنا بزحية دمسيسة رأيوان زياتن طرح آريان مالتيو كاو تمليسة ياو كوريائية خفيت اللداء أي خفت اللي ينزبل ناب إيميلي كأت إيا خاوز إيا مالتيو كاو أوزا فوتو إني أتا بروفايل نقية مانج أكاونت للخنقية بدحريو رأيو تقايح زنارة حازي اللي بوتا هيونن إيا مالتيو كم زي تيلو زتلأخكم بإيميل تكست ديو زدلكم ونجر دي كتصعنو تخوريهم زدلكم وكود زماسكم كتريو وتخوريهم اندحر تقايحهم ملكتو عيقن ستورج فلس الزبيل أي الرأيين ناي مالتيو إنكم زكيرهم أعريو اندحر كايح ملكتو عيقلكم إيميل أكاونتكم يلكم بقالي تحس خسكا من الراخب كنس السنة عين أخم هم زي زولا نجرات كسر حلكم تلاريهم ون أوكم انصح